السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأهلا وسهلا بجميع الإخوان في قناة مغربكم. اليوم بغيت نشارك معكم حلقة اللي غادة تكون حول موضوع مهم جدا وخطير للغاية، وهو رفض المغرب التجاوب مع جنوب إفريقيا والدخول في تجمع البريكس. هذا الترويج اللي حط القضية على الطاولة وسبب استفزازات وردود فعل متباينة في الصحافة العالمية. شنو هو دور الجزائر والجبهة الانفصالية؟ وعلاش تم رفض الجزائر للانضمام؟ وشنو المعايير الانضمام إلى التجمع؟ كل هذا الشيء غادي نجاوبوا عليه في هذه الحلقة الاستثنائية، وعندي بزاف من الأشياء المثيرة باش نشاركها معكم. تجمع البريكس هو تجمع دولي مشكل من 5 بلدان هم البرازيل، روسيا، الهند، الصين وجنوب إفريقيا. تعتبر قوة جديدة في العالم، تعتبر تحدي للنظام العالمي التقليدي اللي ممثل بالدول الغربية. وكيعكس هذا التجمع تحول القوة الاقتصادية والسياسية من الغرب نحو الدول النامية. في الآونة الأخيرة ظهرت مزاعم حول احتمالية انضمام المغرب إلى مجموعة البريكس. هذه التصريحات خرجت على ولسان وزيرة الخارجية لجنوب إفريقيا، واللي كتروج لفكرة أن المغرب غادي ينضم للمجموعة. هذا الخبر اللي خلق تساؤلات كبيرة وسبب جدل واسع على مواقع التواصل الاجتماعي وفي الأوساط السياسية. والسؤال المطروح هو: شنو خلفية هذا الترويج؟ وشنو الدوافع وراء هذه الادعاءات؟ وشنو السبب اللي يخلي المغرب يرفض يتجاوب مع الدعوة المشبوهة؟ وشنو العلاقة ديال الجزائر وجبهة البوليزاريو في الموضوع؟ المغرب رفض دعوة جنوب إفريقيا لأن شروط ديال الانضمام ما كتناسبش مع المصالح ديال المغرب. المغرب بلد معروف على المستوى العالم بالعلاقات ديالو المحكمة مع الاتحاد الأوروبي والولايات المتحدة الأمريكية ومع دول إفريقية وعربية وآسيوية أخرى. المغرب حس بأن هناك مؤامرة كبيرة لوراء هذه القضية، وبأن جنوب إفريقيا والجزائر كيديروا مؤامرة خبيثة باش يقوموا بإحراج المغرب أمام أنظار العالم. المغرب رفض يشارك في الاجتماع ديال البريكس ووصف جنوب إفريقيا بالعدو المطلق. هذه المعلومات جات من مصدر موثوق في وزارة الشؤون الخارجية والتعاون الإفريقي والمغاربة المقيمين بالخارج. المغرب ما تفاعلش بشكل إيجابي مع دعوة الاجتماع اللي تعقدت في جنوب إفريقيا يوم 24 أغسطس. هاد الدعوة اللي ما كانش ليها لا علاقة لا بالبريكس ولا بالاتحاد الإفريقي، بل كانت مبادرة خاصة لجنوب إفريقيا. المغرب قرر يقيم هذه المبادرة على أساس علاقته المتوترة مع جنوب إفريقيا المعروفة بعدوانتها المطلقة تجاه المملكة، وما خداتش مواقف إيجابية في قضية الصحراء المغربية، وبزاف ديال المرات استفزت المغرب واتخذت مواقف سلبية. جنوب إفريقيا معروفة بتدبيرها اللاجدي والارتجالي في تنظيم المؤتمرات، والمواقف ديالها ما كتمشيش مع المصالح العليا ديال المملكة. والدليل على هذا الشيء المغرب رفض يشارك في الاجتماع وقلب الطاولة على جنوب إفريقيا لوجه الدعوة بدون أي أساس حقيقي ومن غير استشارة الدول المشاركة الأخرى. جنوب إفريقيا كتحاول تحريف الحدث والهدف ديالو باش تخدم أجندة معينة، والمغرب من بداية الموضوع رفض يشارك في الاجتماع. المغرب عنده علاقات هامة مع دول أعضاء وعنده اتفاقية استراتيجية مع 3 منهم، لكن المغرب ما قدمش طلب رسمي باش ينضم للمجموعة، فتم قلب الطاولة وتوجيه صفعة قوية لجنوب إفريقيا والجزائر. الجزائر اللي ما زال تحت صدمة معيشة انتكاسة سياسية بعد رفض طلب تبغ الانضمام إلى البريكس. النظام العسكري الجزائري كان متحمس لفكرة الانضمام للبريكس لأنها كانت فرصة لتعزيز الاقتصاد وزيادة التجارة وتحقيق التنمية، لكن مع رفض طلب الانضمام كان ليه صدمة كبيرة على الجميع، وخصوصا المتفائلين بالتغيير والتطور من الشعب الجزائري المغيب. الحقيقة هي أن وزن المواقف وهيبة الدول وراء اختيار أعضاء البريكس، إيران، السعودية، الإمارات ومصر والأرجنتين وإثيوبيا، هو الدول الجديدة.
الدول الجديدة هذه كتمثل إضافة كبيرة عكس العصابة الحاكمة في الجزائر. مصر والسعودية والإمارات كتعطي للبريكس قوة في الشرق الأوسط وتحقيق توازن في المنطقة. هذا الوزن كيجي من حجم اقتصادهم وتأثيرهم السياسي والعسكري وعدد سكانهم، وهذا الوزن يعني الدول الجديدة لها مواقف ونفوذ وقوة في اتخاذات القرارات الدولية. بصراحة موقف الجزائر وجنوب إفريقيا ضد المملكة محير ومستفز. المهم أن أعداء المغرب يجب عليهم الاستفادة من هذا الانتكاس السياسي والتعلم منها. القرار اللي دار المغرب برفض دخول البريكس هو قرار سيادي عنده تفسيرات ومبررات. لازم علينا نفهموا أن السياسة ديال الدول ماشي دائما مستقرة وفيها انتكاسات، ولكن المهم أننا نظل متفائلين ونعمل على تحقيق التقدم والازدهار في بلادنا. في النهاية لازم نثق في قدرة ملك البلاد وشعب المغرب العظيم للتغلب على المؤامرات والعقبات وتحقيق النجاح. شكرا لكم على المشاهدة، ما تنسوش تعطونا رأيكم في التعليقات وتشاركوا الفيديو مع أصحابكم وأحبابكم، ونشوفكم في الحلقة القادمة بمواضيع مشوقة ومثيرة. إلى اللقاء.